Alors, troisième exercice concernant la comptabilité analytique. Alors, une entreprise fabrique à partir d'une même matière première M deux produits, P1 dans l'atelier 1 et P2 dans l'atelier 2. Alors, vous disposez des données suivantes concernant le mois de mai. يعني أن هاد la société كتفابريكي واحد دو ديال les produits P1 و P2 à partir من واحد matière première M. Alors P1 غتخدم في l'atelier 1 و P2 غتخدم في l'atelier 2. Alors stock initial ديال le mois عندنا matière première 5000 kg. عندنا le produit fini 1 عندنا 2000 unités. Le produit fini 2 P2 عندنا 1000 unités. Alors l'achat ديال le mois عندنا 15000 kg. main d'œuvre عندنا l'atelier 1 غادي يخصنا 600 ساعة باش نخدموا البرودوي 1 وعندنا l'atelier 2 غادي يخصنا 200 ساعة باش نخدموا 1000 unités ديال le produit 2. Alors charge le tableau des charges indirectes غادي يكون عندنا فيه l'énergie ou l'entretien والapprovisionnement l'atelier 1 ou l'atelier 2 ولا distribution. هنا فين ما كتبان عندنا l'approvisionnement يعني غادي يكون عندنا le coût d'achat. يعني خاصنا نحسبوا le coût d'achat. ملي ما تيكونش عندنا l'approvisionnement راه le prix d'achat كيكون هو le coût d'achat. هنا l'approvisionnement هنا l'unité d'œuvre et taux et frais. عندنا l'approvisionnement غادي يكون فيها الكيلوغرام de matière achetée. L'atelier 1 غادي يكون فيها l'heure de main d'œuvre. L'atelier 2 غادي يكون فيها l'heure de main d'œuvre. La distribution غادي يكون فيها 100 dirhams de chiffre d'affaires. Alors la consommation شحال غادي نكونسوميو في chaque atelier. L'atelier 1 غادي نكونسومي فيها 15000 kg et l'atelier 2 on va consommer 3500 kg. La production de mois يعني شحال خاصنا شحال la société شحال باغا تبرودوي في هاد la consommation. Alors باغا تبرودوي 4500 P1 و 3000 في P2. La société شحال باغا تبيع في هاد لو موا باغا تبيع 16000 unité وباغا تبيع 16000 unité بواحد لو بري unitaire ديال 15000 ديال 15 درهم وباغا تبيع 3500 unité بواحد لو بري unitaire ديال 25 درهم. Alors l'entreprise va utiliser la méthode des coûts moyens pondérés. Alors la première question, compléter le tableau de répartition des charges indirectes. Alors, هنا avant de commencer de répartir l'unité d'œuvre là, l'approvisionnement et les autres centres, خاصنا نحسبوا les deux équations de l'énergie ou de l'entretien. Alors, l'énergie est très simple. كناخذوا 26000 درهم 26400 كنزيدوا على 0.02 ديال l'entretien والentretien كناخذوا 15000 plus 0.1 ديال l'énergie. يعني كناخذوا les deux pourcentages اللي كيكونوا الفوق. هنا عندك الحق تبدا باي ايكواسيون نبداو بلينيرجي. الوغ غتعطينا 26400 بلس 0.2 ديال لونتروتيان غنعوضوا لونتروتيان بالايكواسيون ديالها يعني 15000 درهم بلس 0.1 انرجي. كناخذوا 26400 كنضربوا 0.2 في 15000 هي 3000 و 0.2 في 0.1 هي 0.02. كنجمعوا هاد لي دو مونطون كتعطينا 29400 بلس 0.02 ديال لينيرجي. ملي كنوصلوا لهاد المرحله كنزيدوا واحد لواحد هنا كتولي هي واحد ناقص 0.02 ديال لينيرجي. ابري كناخذوا 29000 كنقسموها على 1.1 ناقص 0.02 ديال لينيرجي. هاد الواحد ديما تنزيدوه يعني كتعطينا 30000 درهم 30000 درهم ديال لينيرجي. فوالا كنديروا لا سوستراكسيون ما بين 30000 درهم و 26400 كتعطيني 3600. يعني الا جمعت هذا وهذا كيعطيني 3000. لونتروتيان كنحطوها كنعوضوا لينيرجي بالمونطون ديال 30000 كنحطوا 15000 بلس 0.1 في 30000 ديال لينيرجي اللي لقيناها هي كتعطينا 18000. كنحطوا 18000 في لونتروتيان وكنديروا لا سوستراكسيون ما بين 15000 درهم و 18000 درهم كتعطيني 3000 درهم. يعني الا جمعت 15000 و 3000 غتعطيني 18000. ابري كنافيكتي 30000 درهم على لي زوتر سونتر وكنافيكتي 18000 درهم على لي زوتر سونتر بلي بورسونتاج اللي عاطيني هنايا نورمالمون. فوالا هاد لي بورسونتاج. الوغ قال لك لونيتي دوفر عندنا لابروفيزيونمون ولا ماتيير اشتي. يعني خاصنا نقلبوا على لا ماتيير اشتي. لا ماتيير اشتي هنايا هي 15000 كيلوغرام دونك غادي نحطو 15000 كيلوغرام. فوالا deuxième point l'atelier 1 l'heure de main d'œuvre. يعني خاصنا نمشيو l'atelier 1 وناخذوا l'heure de main d'œuvre ديالها. L'atelier 1 600 ou l'atelier 2 200.
يعني l'atelier 1 ou l'atelier 2 600 et 200. Voilà, l'atelier 1 600, l'atelier 2 200. هنا distribution 100 dirhams ou de chiffre d'affaires. ملي كيقول لي لا ديستريبيسيون كنمشي لي فونت، يعني كناخذ 16000 درهم كنضربها في 15 درهم كنقسمها على 100 كنزيد عليها 3500 في 25 ديفيزي بار 100 كيعطيني ان مونطون ديال 3275. فوالا ها هي ليكواسيون 16000 في 15 ديفيزي بار 100 بلس 3500 في 25 ديفيزي بار 100 كتعطينا 3275. يعني كنديفيزي les totaux de répartition secondaire par le nombre d'unités d'heure. يعني كنديفيزي 27800 على 15000 et 79200 على 600 et ainsi de suite. كيعطيني un coût d'unité d'heure. Alors la prochaine étape, c'est le calcul de coût d'achat de la matière M. حنا عارفين la matière M شحال شرينا، يعني شرينا on va constater on a acheté 15 000 kg avec un montant total de 45 000 dirhams. Voilà, 15 000 kg avec un total de 45 kg. Dire la division que le prix unitaire de 3 dirhams. Alors les frais d'achat, qu'on a 15 000 kg, يعني شحال شرينا ديال la matière, كنضربوها في le taux ديال 1,85 ديال l'approvisionnement كتعطينا هذا لو توتال. يعني كنديروا لو توتال كنديفيزيو بار 15000 درهم كتعطيني 4,85. يعني هاد لاشا بشحال طلع ليا لو بري يونيتير ديالها 4,85. الوغ لانفونتير ديال لا ماتيير ام كناخذ ستوك انيسيال اللي عندنا في لي زانفورماسيون. فوالا 5000 كيلوغرام. عندنا لي زونطري لا سوسيتي شحال شرات 15000 كيلوغرام، يعني كنرجعوا لو كو داشا ديما لو كو داشا كنحطوه في لي زونطري. فوالا 15000 كيلوغرام كنديروا لاديسيون كيعطينا ان توتال. هاد لو توتال كنحطوه في لوطخ كوتي، وهاد لو كو هو باش غادي نخرجوا لا كونسوماسيون، يعني كيجي في لي سورتي. حنا اون فو كونسومي كومبيان لا سوسيتي شحال باغا تكونسومي ديال لا ماتيير ام، شحال باغا تكونسومي باش برودوي بي 1 و بي 2. يعني غتكونسومي في لاتولي 1 15000 وغتكونسومي في لاتولي 2 3500، هي 18500. هاهي 18500 avec un prix unitaire ديال 4,41. كنديرو هاد لو توتال موان لي سورتي كيعطينا لو ستوك فينال. يعني ستوك فينال ساهل باش كنلقاو، كنديرو لو توتال جينيرال اللي كناخدوه من ستوك انيسيال بلس لي زونطري وكنقصو منو لي سورتي كيعطينا لو ستوك فينال. Alors le coût de production ديال P1 حنا on veut produire combien؟ بغينا نديرو لا برودكسيون ديال 14500. فوالا ها هي 14500. ولكن افون غادي ناخدو شحال اون فو كونسومي كومبيان في لاتولي بي 1 15000 درهم. يعني بي 1 يعني ملي كنقول اتولي 1 يعني بي 1 يعني بي 1 غتخدم في لاتولي 1 يعني 15000 درهم. دونك كناخد 15000 درهم من هنا avec un prix unitaire ديال 4,4 كتعطينا 66150. alors main d'œuvre l'atelier 1 عندي 600 ها هي. alors main d'œuvre عندي 680 درهم وعندي 200 في l'atelier 2 80. l'atelier 2 غادي نحتاجها في بي 2 يعني l'atelier 1 غادي نحتاج juste 600. donc 600 في 80 و les charges indirectes عندي l'atelier juste l'atelier 1 غادي نحتاجها
غنحتاجها في طابلو، غنحتاجها في le coût de production غنحتاج 600 multiplié par 132. ها هي 600 multiplié par 132. هنا علاش درنا 14500 حيت هو قال لي انا ما باغيش ندير لا برودكسيون ديال 15000 باغي ندير لا برودكسيون جوست ديال 14500 حيت هو عطاني في لي زانفورماسيون شنو ندير كون ما قالش ليا لا برودكسيون يعني غتكون لا كونسوماسيون ولا برودكسيون هي 15000 ولكن هو ملي عطاني لا برودكسيون يعني غندير 14500 فوالا كنجمع لاديسيون ديال هاد التوتال كنديفيزي بار 14500 كتعطيني 13,33 يعني لا برودكسيون ديال هاد لا كونتيتي لو بري يونيتير ايغال 13,33 alors concernant le P2 كناخدو 3500 كناخدوها من لي سورتي ديال لا ماتيير ام حيت P2 حتى هو كيتصنع من لا ماتيير ام 3500 بنفس لوطو بنفس لو بري يونيتير alors main d'œuvre عندي 200 درهم avec un prix unitaire ديال 80 وعندي 200 درهم avec un prix unitaire ديال لي شارج طابلو دي شارج انديريكت ديال 123 123 خديناها من طابلو دي شارج انديريكت حيت لاتولي 2 كيتخدم فيه لو برودوي P2 alors c'est la même chose كنديروا l'addition هنا 3000 درهم جبناها من لا برودكسيون اللي قال لنا خصنا نصايبو هو قال لي جو فو برودوير 3000 درهم ديال P2 voilà 3000 dirhams. Je fais la division qui est 18,67. Alors, on va passer l'inventaire des P1. Alors, stock initial P1. P1 a un stock initial de 2000. Au P2, un stock initial de 100. De 1000, pardon. 1000. Là, 2000 P1 au P2, 1000. Donc, le P1 a un prix unitaire de 2000. Là, les entrées de P1 كناخدوهم le coût de production 14000 dirhams avec un prix unitaire كنديروا l'addition كيعطينا un prix unitaire ديال 12,80 هنا كنديروا l'addition ديال stock initial plus stock final كناخدو هاد لو طوطال كنحطوه في l'autre côté كناخدو le prix unitaire هو باش غادي نخرجوا le produit من la production هنا P1 on veut vendre combien on veut vendre 16000 يعني غادي نخرج 16000 من la production هاد 16000 راه فيها ستوك انيسيال بلس لي زاشا ديال لو موا فوالا كناخد هاد لو توتال كنقص منه لي سورتي كيعطيني ستوك فينال اللي غادي يبقى عندي في لو ستوك سي باغاي بور بي 2 كناخد ستوك انيسيال اللي عندي في لي زانفورماسيون بي 1 كناخد 3000 درهم لي زونطري فوالا لي زونطري اللي عندي هادو لي برودكسيون اللي غادي يكونوا عندي هما لي زونطري اللي مشاو لو ستوك كنديروا لاديسيون ديال لي كونتيتي ديال لو توتال كنديروا ديفيزيون كتعطيني 20,096 هاد لو بري يونيتير هو باش غادي نخرج لا ماتيير هو باش هو باش نخرج لو برودوي هنا في لي سورتي اون فو فوندر 3500 عندي في لي زانفورماسيون في لي فونت ابري كناخدو هاد لو توتال كنقصو منو لي سورتي كيعطيني ستوك فينال الوغ لو كو دو روفيان ديال بي 1 لو كو دو روفيان ديال بي 1 كناخدو لي سورتي ديال لا برودكسيون هي 16000 avec un taux ديال 12000 ديال 12,81 ها هي وكناخدو لي شارج انديريكت قلنا قبيله ان في لا ناتور دينيتي دوف هو 100 درهم دو شيفر دافير يعني غناخدو 16000 لا كونتيتي فوندو في البري ديال لا فونت كنديفيزيو بار 100 كيعطيني 2400 كناخدو لو بري يونيتير من طابلو دي شارج انديريكت هي 10 ها هي كنديرو لا مولتيبليكاسيون كنديرو لاديسيون كيعطيني ان توتال كنديفيزيو بار 16000 درهم quantité vendue كتعطيني 14,40 alors c'est la même chose pour P2 alors عندنا 3500 la quantité vendue كناخدوها من
les sorties de l'inventaire P2 avec un prix unitaire de 20,096. Les charges indirectes de distribution, canard de 3500, quantité vendue, multiplié par le prix de vente, 25 dirhams divisé par 100, كتعطيني 875. كنديروا l'addition, كنهبطوا 3500 ديال quantité vendue, كنديروا la division كتعطيني 22,75 le prix unitaire. يعني بشحال طلع لي لو برودوي، بشحال تقام لي لو برودوي من لو سيركل داشا حتى لو سيركل دو برودكسيون. الو ريزولتا اناليتيك حنا كنعرفوا ان بي 1 فيها 16000 كونتيتي، في 16000 كونتيتي حنا بغينا نبيعوها ب 15 درهم، ولكن انا البرودوي تقام عليا غير 14,40 درهم. يعني انا كندير 240,000 moins 230,448 كتعطيني 9752 و 15,000 moins 14,40 كتعطيني 0,597. يعني انا ربحت 0,597 بشاك برودوي. سي باغي بور بي 2 3500 انا بغيت نبيع 25 ولكن طلع لي البرودوي غير 22,75 يعني ربحت في لو برودوي 2.25.